السلام عليكم. اليوم غادي ندير لكم واحد la recette ديال واحد la soupe اللي كتجي بنينه وكتصلح للعشاء ولا accompagner مع شي عشاء ولا غدا. Donc هاد la soupe عندنا كنديرو فيها البصله، كنديرو فيها مقارونيه اولا les coquillettes، هي المقارونيه الصغيره، كنديرو فيها مطيشه الحك، الملحه، الابزار والخرقوم. اول حاجة كنشدو البصله، كنقيوها وكنحكوها، كنديرو شوية الزيت البلدية اللي غنديرو فيها، اللي غنصايبو فيها البصله. نحكو البصله ديالنا، كنديرو البصله ديالنا تشحر شي شوية، نحركو مزيان، نزيدو مطيشه الحك تقريبا 2 معالق مزيان، ديرو معلقه الملحة، ديرو نص معلقه ديال البزار ومعلقة ديال الخرقوم، خلطو شي شوية. ندير ال coquillettes ديالنا، عندي هنايا تقريبا واحد 300 غرام، اللي بغى يدير اكثر بطبيعة الحال يدير. نخلطها مزيان، كنزيدو المعدنوس، ما قلنا لكمش في الاول، ونزيدو الماء، نزيدو الماء اللي غيطيب لنا هاد. نحركو مزيان، نغطيوها ونخليوها طيب، مرة مرة نطلو عليها باش نشوفوا الماء واش باقي كاين. Donc هذه هي النتيجة ديالنا، soupe لذيذة وبنينه، بالصحة والراحة.